استاذ احمد مياحي، خلينا نبتدي هاي الفقرة بابوذياتك الجميلة. صار الحرق لو راد يتبريد. خوش. الحرق لو راد يتبريد لحط فيه حطب، وبكيف الف جيمه لحط فيه على وجه الشمس، لو بيدي لحط فيه بمكان اللي بيه حرق خيمة رقية. الله. الجربة اغرفت، الجربة اغرفت، بس جفك فيرها يضيج وتسحق جروفه فيرها. الله الله. الجربة غرفت. الله. بس جفك فيرها يضيج وتسحق على زينب ريت لا يطلع فيرها، على زينب ريت لا يطلع فيرها ثغيب وروس ومشاور سبية. الجربة همس، الجربة همس بويا الماي والشيل بجفك تشق وجه الماي والشل. الجربة همس. الله. الجربة همس، الله يسلمك. الجربة همس بويا الماي والشيل، والشيل بجفك تشق وجه الماي اللي يلفت، اللي يلفت نظر راسه يطير. الله. اللي يلفت نظر راسه يطير والشال جفه يقوم يزحف يمه خيه، يقمط بالنهر واسمع متلاخ وامشي وصوته يقمط. الله. يقمط بالنهر واسمع متلاخ وامشي وصوت كل حسرة متلاخ. يا لاهي يا لاهي يا لاهي بداع تنطيني متلاخ. القديم تهدل بشيلة رقية. الله. يقمط بالنهر واسمع متلاخ وامشي، امشي وصوت كل حسرة متلاخ. يا لاهي يا لاهي بداع تنطيني متلاخ. القديم تهدل بشيلة رقية. صفار القاع، صفار القاع حول يو زلمهم وملح جف بسطرته يو زلمهم. صفار القاع حول يو زلمهم وملح جف اريد اعرف، اريد اعرف عباتي يو زلمهم، اريد اعرف عباتي يو زلمهم اذا انكتها شظل بالغاضريه. الله الله. السيدة زينب مخاطبة الإمام الحسين قالة بيني وبينك انشد عشرة لولا وقطرة ماي رايد، أنجدك أنجدك على أصابع عشرة لولا أذن تسعى البقي ناغر رقية. الله. أفا ودعنا طولك والدلع عيون مشى ورفت ضحكته والدلع عيون. عزيزي أخي بروح أخيك والدلع عيون وجه من يغمض الشام بيه. السيدة زينب في قصر يزيد قائلة ببطن القصر حطوا مهرجان اخطبت. الله. بس الله. ببطن القصر بنص القصر حطوا مهرجان اخطبت، بس على كيف مهرجاني. سكتة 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 ولن نشوفه مهرة. الله الله. سكتة ولن نشوفه مهرة، اجاني مثني الرقبة ويصد ويها علي. الله الله. الله. الله يسلمك. ابوذيات كبيرة. فدوى عينك استاذ علي، انت الكبير يا حبيبي.